بسم الله. Jag kan inte bättre sexkom. Vet هذا. السلام عليك يا رسول الله رسول الله. السلام عليك يا حبيبي وعليك الله يا رسول الله. ما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وما لا أعلم به وأستغفرك لما أعلم به. تبت وتبرأت من الكفر والشرك والغيبة والبدعة. أسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.